السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نتطرقوا لأول حصة عندنا في شابتر جديدة وهي لي سويت نيميريك. الوغ بالنسبة لهاد الشابتر هادي لي سويت نيميريك بالنسبة للناس ديال اس 1 هادي أول حصة. الوغ غادي نشوفوا فيها نسخة جديدة في الكور، لأن كاينة نسخة قديمة حاطينها في لاشين تاعنا. دونك نسخة جديدة كما العادة تكون بروفيسيونيل، يعني اي حاجه غادي يعطيكم بروف غتلقاوها في هذا الكور هذا. مزيان. الوغ هذه الحصه الاولى غادي نشوفوا فيها ديفينيسيون، يعني داكشي بسيط، داكشي غتكون نورمالمون نتا شتيه في الاعوام الفايته. الوغ غنشوف فيها لا ديفينيسيون، نشوف فيها لا سويت جيومتريك، لا سويت اريثميتيك، نشوف فيها لو ماجوري لو مينوري لو بوني لي كرواسون لي ديكرواسون اي مونوطون. دونك هادشي ضروري انك تكون ضابطو، لان تحتاجو اكزاكتومون في لي سويت، في لا سيري نيميريك اكسيتيرا، في الاناليز بصفه عامه تحتاجو. مزيان. نبداو باول حاجه لا ديفينيسيون ديال لي سويت. اون ابلي لا سويت نيميريك توت ابليكاسيون. اول حاجه خاصنا نعرفوا ان سويت نيميريك اي اون فونكسيون، هي واحد الداله، ولكن ماشي من نوع خاص كما كنقولوا، يعني من نوع خاص كتكون المجال نتاعها هو المجموعه ان، بينما المجال المقابل لها هو ار. مزيان. تقدر تلقى البروف حاط لك هنايا بلاصه ار حاط لك اكس افيك ان اكس اونكلي دون ار، سي سامبلومون في الكور اكسيتيرا. يقدر يمزكو اكس او اكسيتيرا، يقولك انها اونكلي دون ار. بصفه اون جينيرال حنا خدامين في ار، صافي، المجموعه ار. مزيان. الوغ اشنو كنعنيو بهاد الابليكاسيون هادي؟ سي سامبلومون يعني ان لا سويت باش كنرمزو لها ب او ان بلاصه ما نرمزو لها ب اف دو ان. مزيان. او ان يعني اف دو ان شنو كتساوي لنا او ان؟ يعني هاد ان هادي هي شنو؟ هي لو فاريابل، هو المتغير. سي بيان. هاد لو فاريابل هو اللي كينتمي لنا للدومين ديفينيسيون ديالنا، المجموعه ديالنا ان. يعني هاد لو فاريابل خاصو يكون كينتمي لان. دونك على حساب ليكزيرسيس المهم في المجموعه ان، اما ان ايطوال. كاين لي بروف اللي كيقولك ان ايطوال اكسيتيرا في ليكزيرسيس اكسيتيرا. صافي. الوغ يعني ان كينتمي لنا المجموعه ان، المجموعه ان لونسومبل ان، وهي كتكون مناش من صفر واحد جوج ثلاثة اكسيتيرا. يعني ان امبوسيبل ياخد لنا عدد سالب صفر، باكزومبل ناقص خمسة ناقص سبعة. امبوسيبل ياخد لنا واحد النومبر فيه لا فيرغول، يعني تقول لي 1.5، يعني تقول لي واحد لا سويت سميتها او 1.5. هذه ما كايناش. لا، خاص هاد ان هادي خاصها تكون كنتمي ل ان. صافي، مجموعه ان يعني من صفر بلس لانفيني. الوغ الايماج ديالها يعني اف دو ان، الايماج ديالها حيت نحسبوا او ان نلقاوها او ان نحسبوها اكسيتيرا نلقاوها كتساوي واحد النتيجه. هذيك النتيجه نورمالمون دونك كتنتمي الى ار. تقدر تعطينا الفاصله عدد سالب، يعني مجموعه ار وهي من الموان لانفيني حتى البلس لانفيني. سي تري بيان، يعني تعريف شي بسيط. دونك هادشي راه تكونوا ضابطينو. الوغ نكملوا. دابا شفنا لا ديفينيسيون ديال لا سويت نيميريك. دابا غادي نشوفوا لا فورم على كي كتكتب هاد لا سويت جيومتريك. الوغ عفوا لا سويت نيميريك. الوغ عندنا لا فورم الاولى نكتبوها فورم سور لا فورم، نكتبوا لا فورم. الوغ على شكل لا فورم اكسبليسيتي اكسبليسيت، يعني كتكتب على شكل او ان ايكال اف دو ان. سي بيان. يعني كتكون او ان اون فونكسيون ديال ان. اكزومبل يعني كتكون عندنا او ان كتساوي لنا بحال قلتي ان زائد 5 مقسومه على 7 ان. صافي. دونك عندنا او ان اون فونكسيون ديال ان بدلاله ان، يعني هذه لا فورم الاولى تقدر يكتبها. دونك كاينه لا فورم حتى كاين دو فورم. كاين لا فورم الثانيه على شكل لا فورم كتسمى ريكيرونت، يعني متكررة. صافي. يعني ريكيرونت يعني كتكون او ان بلس 1 كتساوي لنا او ان بلس 1 كتساوي لنا اف دو او ان. يعني اش؟ يعني او ان بلس 1 كتكون بدلالة او ان. اكزومبل كيكتب لك البروف او ان بلس 1 كتساوي لنا 5 او ان زائد 7
على اكزومبل 8 او ان. دونك هادشي نورمالمون راكم شفتوه في الاعوام الفايته. دابا غير كنديرو واحد الرابير بسيط الوغ باش نضبطوا المسائل، باش نردوا المعلومات ديالنا. سي تري بيان. دونك عندنا دو لا فورم اللي ممكن انها تكتب لنا هاد لا سويت هادي سي سامبلومون. الوغ نمحيو ونكملوا الكور ديالنا مزيان. الوغ دابا غادي نشوفوا الانواع اللي عندنا في لا سويت نيميريك. عندنا جوج انواع، اما لا سويت اريثميتيك اما لا سويت جيومتريك. الوغ غنبداو باش نبداو بالاريثميتيك. الوغ غنبداو بلا سويت ونعطيو جميع لي بروبريتي اللي فيها ونشرحوها اكزاكتومون مزيان. لا سويت اريثميتيك، اول حاجه سي كوا سا ان سويت اريثميتيك؟ كنعرفوا ان سويت وهما واحد المجموعه من الاعداد متتابعه. سويت يعني كاين واحد المجموعه من الاعداد المتتابعه، كيكون واحد لا غيزون كنا كنقولوا له الاساس. هذاك لا غيزون كيبقى فيكس امبوسيبل يتغير. الا تغير يعني هذه ماشي سويت. مزيان. اكزومبل يعني واحد يعني كتكون واحد بحال دابا واحد زدنا له جوج، شحال هادي يولي؟ هادي يولي ثلاثة زدنا لها جوج، شحال تولي؟ خمسة زدنا لها جوج، شحال تولي؟ سبعة زدنا لها جوج غتولي 9. اكزومبل صافي. الوغ يعني هنايا كنلاحظوا ان هاد لا سويت هادي كتمشي بزائد جوج زائد دو زائد دو. يعني هنايا كتمشي هاد لا سويت باش بالبلوس. الا كانت لا سويت ديالنا كتمشي بالبلوس او كتمشي بالموان، اكزومبل 8 موان 1 تعطيك 7 موان 1 كتعطيك 6 موان 1 كتعطيك 5 اكسيتيرا. صافي. الا كتمشي هاد شوف اول حاجه خصنا نعرفوا الا كانت هاد لا غيزون متغير هادي ماشي سويت. صافي. لا سويت خاصو يكون هاد لا غيزون هذا هو كيتسمى لا غيزون، خاصو يكون مالو فيكس ما كيتغيرش النتيجه ديالو، يعني كتبقى جوج جوج جوج. مزيان. الا كانت المجموع ولا الطرح هذه كتسمى لا سويت اريثميتيك. مزيان. الا كان الضرب كتسمى لا سويت جيومتريك. سي تري بيان. دابا فهمنا سي كوا سا الفرق ما بين لا سويت اريثميتيك ولا سويت جيومتريك. اجي دابا كيفاش غادي حنايا نستنتجوا لا سويت اريثميتيك لا سويت جيومتريك، كيفاش نعرفوها في لي زيكزيرسيس اكسيتيرا. دونك هادشي راكم شفتوا. دونك كتبان لكم هاد البارتي سي بيان. نفترضوا ان هذه هي او 0 كتبدا اكسيتيرا، او 0 كتساوي 1، او 1 اكسيتيرا. هذه هي نقولوا اكزومبل او ان، وهذه هي او ان بلس 1. مزيان. دونك هنايا كنلاحظوا ان عندنا علاقه ما بين او ان اللي كتساوي لنا 7 و او ان بلس 1 اللي كتساوي لنا 9 ومع لا غيزون 2. هاد لا غيزون كنقولوا له كيساوي لنا ار. شكون هي العلاقه؟ سهله. كنديروا او ان بلس 1 كتساوي لنا 7 زائد 2. 7 زائد 2 هي 9. يعني ان هنا نقدروا نستنتجوا واحد لا غولاسيون ان او ان بلس 1 كتساوي لنا او ان بلس اش بلس ار لا غيزون ار. مزيان. يعني هنايا هاد لا غولاسيون هي باش كنعرفوا لا سويت اريثميتيك. كيقولك البروف مونطري ان سويت اريثميتيك، نتايا كتبقى دير او ان بلس 1 ناقص او ان وكتبقى خدام حتى تلقى واحد ار. وهاد ار قلنا خاصو يكون كينتمي ابارتيان ا ار، المجموعه ار من موان لانفيني، يعني نومبر ريال. سي تري بيان. الوغ لا ميم شوز هنايا نقدروا نستنتجوها الا قلنا او 1 او طون حتى وصلنا هذه نقولوا ها هي او ان، وهذه لا ميم شوز هي او ان بلس 1. مزيان. وهذا لا غيزون. اش من هاد لا غيزون هو يساوي لنا ار. اش من العلاقه ما بين لا غيزون وما بين او ان بلس 1 او ان هي هذه. او ان بلس 1 هي 5 كتساوي لنا او ان وهي 6 زائد ار هي ناقص 1. 6 زائد ناقص 1 وهي 5. 5 كتساوي 5. دونك ها هي لا بروبريتي ديالنا. دونك هذه خاص تكون محفوظه مضبوطه. سي سامبلومون بالنسبه لا سويت اريثميتيك كيفاش كنديمونطريوها، يعني ان او ان بلس 1 كتساوي لنا او ان بلس ار، وهاد ار هذا وهو اللي كيتسمى لا غيزون. يعني هذا ار هذا وهو لا غيزون. لا غيزون سي بيان. لا غيزون يعني اساس. سي بيان. الوغ كاين لي بروف غادي يقولك حسب لي او ان سي سامبلومون. هذه غولاسيون حتى هي لا بروميير غولاسيون. لا دوزيام غولاسيون ان او ان ولكن في لا سويت اريثميتيك شنو كتساوي؟
مزيان او ان غنديرو لا غولاسيون اون جينيرال كتساوي او بي مزيان بلس ان موان بي فوا ار. سي تري بيان. مزيان هذيك كتحسب لي او ان كتقول له انها كتساوي او بي بلس ان موان بي فوا ار. ار عرفناها هي لا غيزون ما كاينش مشكل. ان سي ان هي ان، ولكن هاد بي شكون هي؟ بي على حساب واش حنا خدامين في ان، يعني بي عندها تقريبا جوج قيم، اما تكون واحد ولا صفر. فوقاش كتكون واحد؟ الا كان عندنا هاد ان صغيره كتنتمي لنا لان ايطوال، لان حنا كنهزو لا بروميير تيرم. مزيان ان ايطوال حيت كنقولوا حنايا المجموعه ان ايطوال يعني ما فيهاش صفر، يعني كنبداو بالواحد جوج ثلاثه اكسيتيرا. لا بروميير تيرم هو هنايا هو واحد، يعني هاد بي هو ديما لا بروميير تيرم بالنسبه لديك لوصوب اللي خدامين فيها. صافي اغلبيه كنخدموا حنا بان ايطوال ولا ان. اما الا كانت ان المجموعه ان كتبدا من صفر صفر واحد جوج اكسيتيرا. لا بروميير تيرم عندنا هنايا هو زيرو، دونك هنايا يعني هنايا الا كانت ان كنتسمي المجموعه ان. سي تري بيان. الوغ هنايا الا خدمنا بان ايطوال غادي نبزو بهاد بي هادي بواحد ونحسبوا واحد الايماج ديال لا سويت اريثميتيك نتاعنا. الوغ دابا نمشيو لا سويت جيومتريك لا ميم شوز، غنستنتجوا لا اولاسيون اللي فيها اكسيتيرا. قبل بعدا نشوفوا لا سوم، نمحيو هادي ونشوفوا لا سوم المجموع بعدا لا سوم ديال لا سويت اريثميتيك ثم نمشيو لا سويت جيومتريك. سي بيان. الوغ نكتبوها هنايا. الوغ نكتبوا لا سوم. الوغ la somme de deux termes de suite. مزيان. لا سوم دو تيرم دو سويت هو لا سوم المجموع. سي بيان، يعني عندنا لا سويت وهي او زيرو كتبدا نقولو من زيرو او زيرو او ان او دو او تخوا وحنا طالعين. مزيان. الا جمعنا هادو كاملين حتى الاو ان كيعطينا لا سوم اس ان. هذاك هو لا سوم اس ان، يعني لا سوم اس ان كيساوي لنا او زيرو بلس او ان بلس او دو اكسيتيرا حتى لاش بلس او ان. هذا هو كيتسمى لا سوم. مزيان. دابا كيفاش غنعرفوا لا سوم ديال لا سويت اريثميتيك؟ كيفاش غنحسبوه؟ كاينه هنايا علاقه خاصكم ضابطه. لا سوم اس ان دونك اس ان ما عرفتش كتبان لكم حيت تحرك شويه الطابلو. وي كتبان. اس ان شنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا اول حاجه كنحطو هنايا وهو النومبر. غنرمز لها بان بي، يعني النومبر دو تيرم اللي عندنا. دونك سي بيان النومبر دو تيرم فاش كنضربوها في لا بروميير تيرم. مزيان. وكنزيدو عليه لا ديرنيير تيرم. مزيان. ونقسموه على جوج ما نساوهاش. سي تري بيان. هادي بالنسبه لا سويت اريثمي. انا نشوفوا اكزومبل. الوغ نحسبوا لا سوم اس ان ديال اش؟ ديال اكزومبل واحد بلس دو بلس تخوا بلس طن بلس ان. مزيان. اول حاجه هادي سويت اريثميتيك. علاش سويت اريثميتيك؟ لان كما كنشوفوا ان هذا هو او زيرو او واحد او جوج اكسيتيرا. الوغ هاد او زيرو هذا باش كيمشي، هاد او زيرو كيمشي من هنا ل او واحد كيمشي بلس ان، يعني واحد زائد واحد انا جوج زائد جوج ثلاثة، يعني هذه سويت اريثميتيك. مزيان. بما ان سويت اريثميتيك نقدروا نحسبوا لا سوم المجموع ديال هذا كامل. شكون هو؟ لا نومبر دو تيرم، يعني شحال عندنا من تيرم؟ ها واحد ها جوج ها ثلاثة حتى الان، يعني من واحد حتى الان يعني ان، يعني عندنا ان تيرم. دابا الا قلت لك من واحد حتى ستة، واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة، قلت لك شحال من تيرم هنا تقول لي ستة. ها واحد ها جوج ها ثلاثة أربعة خمسة ستة لي تيرم. صافي سي تري بيان. بلوس ماشي بلوس فوا، عفوا فوا الضرب فوا ديفيزي باغ دو ونحلو الاقواس. لا بروميير تيرم يعني اول تيرم هو واحد ها هو. مزيان. بلوس لا ديرنيير تيرم هو ان سي سامبلومون، يعني ان لا سوم كتساوي لنا ان عامل على واحد بلس ان مقسومه لا ديفيزي باغ دو. سي بيان. الوغ نعطيو اكزومبل اخر بالنسبه لهذا الاكزومبل هذا نيت. الوغ شحال كيساوي لنا؟ الوغ نكتبو هنايا كيساوي
اس ان كيساوي لنا لا بروميير تيرم هنا شكون هو او 0 ها هو لا بروميير تيرم هو او 0 فوا اش ديفيزي باغ 2 نحلو الاقواس الوغ عفوا لا نومبر دو تيرم يعني شحال عندنا من تيرم عندنا من او 0 حتى ل او ان يعني رصا هنا راه بادي من الصفر حتى الان يعني ان بلس 1 عدد لي تيرم اللي عندنا هما ان بلس 1 كيفاش نعطيو اكزومبل يعني بدينا من صفر صفر واحد جوج ثلاثة حيت نوك عدد لي تيرم ما تقوليش ثلاثة لان هنا بدينا من صفر ما بديناش من واحد وكان بدينا من واحد تقولي ثلاثة هنا أربعة واحد جوج ثلاثة يعني عندنا أربعة لي تيرم هنا بدينا من زيرو حتى الان يعني عندنا ان هي ثلاثة بلس 1 هي أربعة بلس 1 سي بيان يعني ان بلس 1 سي تري بيان هادو هما لي تيرم غادي نضربوهم فاش سي بيان نضربوهم في لا بروميير تيرم وهو او زيرو مزيان بلس لا ديرنيير تيرم وهو او ان غادي نقسموه علاش على جوج اكزاكتومون هذا هو لا سوم ديالنا وهادشي غنحتاجو في ليكزيرسيس اكسيتيرا خاص تكون ضابط المسائل ديالك دابا نمشيو لا سويت جيومتريك ونكملوا التعريف ديالنا الوغ بالنسبه لا سويت جيومتريك وهي لا ريزون يعني كيمشي بالضرب مزيان يعني لا سويت جيومتريك الوغ نكتبوها هنايا جيومتريك سي بيان الوغ لا سويت جيومتريك وهو كيمشي بالضرب نعطيو اكزومبل جوج فوا جوج شحال تعطيك ربعة ربعة فوا جوج تعطيك 8 اكسيتيرا 8 فوا جوج تعطيك 16 اكسيتيرا 8 فوا جوج تعطيك 16 اكسيتيرا دونك كيما كنشوفوا ان لا غيزون هنايا هو جوج هذا هو لا غيزون مزيان هذا هو لا غيزون مزيان هنايا اون نوطي بالنسبه للجيومتريك بالنسبه للاريثميتيك كنرمزوا له ار جيومتريك كنرمزوا له كيو مزيان لا غيزون هنايا كيو ايكال 2 سي تري بيان دونك كيمشي بالضرب داكشي علاش قلنا جيومتريك سي بيان الوغ دابا نستنتجو كيفاش اننا نعرف انها سويت جيومتريك كيما العاده خاصنا لا غولاسيون ما بين او ان بلس 1 و كيو لا غيزون سي بيان هذه هي او واحد تنطن نقولوا هذه هي او ان وهذه هي او ان بلس 1 مزيان الوغ اش من العلاقه ما بين 16 و 8 و 2 باينه اما ندير 8 في 2 تعطيك 16 اما 16 مقسومه على 2 تعطيك 8 اكسيتيرا مزيان يعني هنايا لا غولاسيون غادي نستنتجوها ان او ان بلس 1 كتساوي لنا او ان بلس 1 هي 16 كتساوي لنا 8 في 2 يعني او ان فوا اش فوا كيو مزيان سي تري بيان يعني انا في ليكزيرسيس كندير او ان وكنبقى خدام طق خاصنا نلقاها كتساوي او ان فوا كيو او انني ندير او ان بلس 1 مقسومه او انني ندير او ان بلس 1 مقسومه على او ان ونلقاها انها كتساوي كيو كيو خاصو ينتمي ابارتيان ار المجموعة ار هادو اعداد مجموعة ار جوج خمسة ناقص سبعة 8 اكسيتيرا مزيان هادي بالنسبة لكيفاش كنعرفو انها سويت جيومتريك دابا غادي نشوفو او ان شحال كتساوي لنا او ان الوغ كتساوي لنا كيو وهو لا غيزون ان ناقص بي الوغ فوا او بي مزيان بي شكون هو بي سي تري بيان بي اون جينيرال اما كيساوي واحد ولا صفر الا ساوي لنا واحد الا خدمنا ان ابارتيان ان ايطوال الا ساوي لنا صفر الا خدمنا ان ابارتيان ان وهادشي شرحناه سي بيان دونك ها هي او بي سي بيان الوغ دابا نشوفوا لا سوم ديال لي تيرم ديال لي جيومتريك الوغ نمحيو هادشي ونكملوا الكور ديالنا الوغ نمحيو هذا سي بيان الوغ نكملوا دونك نزربيو شويه الوغ لا سوم مزيان دو تيرم دو سويت مزيان لا سوم دو تيرم دو سويت هو اس ان كتساوي لنا الوغ شنو كتساوي لنا لا بروميير تيرم دونك هادشي خاصكم حافظوا راه تحتاجوا بزاف في التمارين اون جينيرال في الاناليز كام لا في لو فونكسيون لا في لي سيري اكسيتيرا هادشي تحتاجوا لا في لي سويت حتى في لي فونكسيون كيدخل لكم لي سويت اكسيتيرا كتبقاو خدامين عليهم موان على كيو لا غيزون هنا غادي نديرو لا نومبر دو تيرم مزيان وهنا واحد ناقص كيو سي بيان ها هو هذا التعريف ديال لا سوم ديالنا نعطيو اكزومبل اس ان كتساوي لنا هنايا كيو الصفر بلس كيو
اس 2 اس واحد عفوا بلس كيو اس 2 بلس كيو اس 3 حتى الكيو اس ان كتساوي لنا. مزيان، حنا كيو كيما قلنا بارتيان اير، حنا خدمنا اون جينيرال لا غولاسيون ديالنا اون جينيرال تقدر تكون جوج 4 6 اكسيتيرا صافي. المهم ان هذه سي ان سويت جيومتريك. علاش؟ لان لا ريزون هنا هو كيو. كيو اس صفر ضربناها في كيو عطاتنا كيو. كيو اس واحد ضربناها في كيو عطاتنا كيو او كاري. كيو او كاري ضربناها في كيو عطاتنا كيو اس 3. كيو اس 3 ضربناها في كيو عطاتنا اس 4 اكسيتيرا حتى ضربناها حتى عطاتنا كيو اس ان. يعني هذه سي ان سويت جيومتريك انها كتمشي بالضرب. مزيان، يعني نقدروا نطبقوا عليها لا صوم، نحسبوا المجموع ديال هادو. مزيان، اول حاجه لا بروميير تيرم هو كيو اس صفر. اي حاجه اس صفر كيو اس صفر يعني كتساوي لنا واحد. يعني اي حاجه اس صفر كتساوي واحد، نقدروا ان نروبلاسيو بعدي بواحد. اي حاجه اس صفر كتساوي واحد، يعني واحد فوا مزيان واحد ناقص كيو، وهو لا ريزون ديالنا اش نومبر دو تيرم. مناش كيبدا هنا؟ راه ماشي من واحد، راه من كيو اس صفر، يعني كتبدا من الصفر، من الصفر حتى الان، يعني ان بلس ان، يعني ان بلس ان مقسوم على واحد ناقص كيو. دونك حنايا لقينا لا صوم تاعنا. او انه الا كان على الكتابه ديال اس ان كتساوي لنا يو 0 بلس يو 1 بلس يو 2 اكسيتيرا حتى ال ان. الوغ يلا نشوفو كيفاش نديرو لهادي. الوغ شنو قلنا؟ لا بروميير تيرم هو يو 0، فاش غنضربوه في واحد ناقص لي تيرم عندنا من صفر حتى الان، يعني كيو ان بلس ان على واحد ناقص كيو. سي سامبلومون شي حاجه بسيطه بزاف. دونك حنا دابا درنا لا ديفينيسيون ديال لا سويت اريثميتيك لا سويت جيومتريك. الوغ دابا نشوفو تكمله لو ماجوري لو مينوري اي لو بورني. سي تري بيان. الوغ اول حاجه سي كوا سا ماجوري؟ يعني مكبوره، يعني لا سويت تاع هي ما تعوض بها، تعوض هاد ان هاد الصغيره هادي نعوضوها بصفر، نعوضوها بواحد، نعوضوها بجوج، نعوضوها بثلاثه، نعوضوها بمليون اكسيتيرا. ما تفوتناش واحد القدر. نعطيو اكزومبل. الا عطيتك انايا دابا او ان واحد لا سويت كتساوي لنا واحد على ان. مزيان، قلنا ان هاد الكتابه نقدروا نكتبوها اكسبليسيتي. هاد الكتابه كتسمى اكسبليسيتي او ان اون فونكسيون ديال ان. مزيان، ان هادي كنعرفوا انها مكبوره، ديما اكبر او تساوي منها واحد. امبوسيبل تفوت واحد، واخا هي ما تعوضات ان، عوضوا ماش بغيتي، ديما امبوسيبل. يعني عندك هنايا الا غير عوضتيه بواحد يعطيك واحد على واحد. هنايا راه ان، حيث ان ان ابارتيان ا ان ايطوال، باش ما يجيش شي واحد يقول لي راه الصفر هنا واحد على صفر ما كايناش في الماط اكسيتيرا. حنا قلنا ان كتنتمي ان ايطوال. يعني هنايا جيومتريك، الا جينا نديرو حنا جيومتريك، دونك هنايا نقولوا هذا هو واحد واحد، دونك هذا هو واحد، دونك هاد واحد هاد لا سويت امبوسيبل تفوتها. تجي هنايا في واحدة تعطيك نيت اكزاكتومون، هنايا في واحدة تعطيك واحد، في جوج تزيد تنزل هنايا، في ثلاثة تزيد تنزل هنايا، ربعة تزيد تنزل اكسيتيرا، وهي ماشية حتى. دونك هنايا هاد لا سويت هادي او ان امبوسيبل تفوت لنا هاد واحد هادي. يقدر تساويها ولكن امبوسيبل تفوتها. هذه هي كتسمى لو ماجوري، يعني انه كاين واحد السقف اللي امبوسيبل لا سويت ديالنا تفوتها واخا تعوض انت ان باش ما بغيتي. سي بيان. دونك نقدروا نكتبوا هذه الكتابه هذه رياضيا، يعني نكتبوا il existe يوجد. il existe يعني يوجد واحد العنصر. il existe يوجد واحد العنصر ام، هو اكزومبل هنايا هو ام هو واحد ياك، ابارتيان ا ار كينتمي لار نورمالمون. سي بيان بور توت كيما كانت هاد ان المهم كنتمي لان، كيما كانت هاد ان هادي، كيما كانت هاد ان تمي لنا الان ولا ان اطوال على حساب الكور اكسيتيرا. كيما كانت عوض لي باش ما بغيتي، عوض لي بواحد بجوج ب10 بمليون ب60. المهم انه ديما اطلق ان او ان ديما اصغر او تساوي من ديك القيمه اللي قلنا انها ماجوري هي ام. سي سامبلومون هذه كتابه رياضيه كنحتاجوها في الديمونستراسيون اكسيتيرا، دونك خاص تكون ضابطه. مزيان. بالنسبه للناس اللي شافوا النومبر غيال قبل هذا الكور غادي يجيهم بسيطاش. الناس لان كاين بعض لي فيريال اكسيتيرا اللي كيدخلوا اكزاكتومون اون ديريكتومون في لي سويت، كيقولك الشابيتر الاول هي لي سويت صافي. لي نومبر غيال ما كيقراوهمش، دونك النومبر غيال هو فين شارحين هادشي مزيان. هاد il existe quelque soit etc. الوغ سي بيان نكملوا. معليش الا ما دخلتوا لي سويت هادشي راه باين. بالنسبه للمينوري، الوغ نشوفوا بالنسبه لي مينوري. الوغ لي مينوري الوغ مينوري اكزاكتومون لي مينوري لا ميم شوز. عندنا واحد ام صغيره
ام صغيره. يعني وهاد لا سويت الا عوضناها بواحد جينات، عوضنا هنايا امبوسيبل. المهم انها تفوت لنا تجي هنايا عاوتاني دير هكا. المهم انها امبوسيبل تفوت لنا هاد القدر هذا. مزيان، يعني يجي نكتبوها رياضيا. يعني il existe يوجد واحد العنصر ام، مزيان، كينتمي لنا الار، مزيان، بوغ توت كيما كانت هاد ان كتنتمي لان، يعني كيما عوضنا هاد ان لان، فانها توجور كتكون عندنا ان او ان اكبر او يساوي ام. يعني ديما هاد او ان كبيره على ام، ديما فايتها امبوسيبل تجي تحتها. صافي، مزيان. هادي بالنسبه للماجوري اي مينوري. الا سولتكم واحد السؤال، واش لو ماجوري اي مينوري اونيك، يعني وحيده بحال هادي، واش وحيد؟ لا، اي حاجه كبيره على واحد كتساوي ماجوري، كنسميوها ماجوري. اكزاكتومون هنا اكزاكت جوج حتى هي ماجوري. يعني هادي يقدر يكون عندنا بزاف د الاعداد، لان درنا هنا اكزيست، يعني يوجد، يقدر يكونوا 3 10 مليون اكسيتيرا. سي بيان. اما كان درت علامه استفهام بحال هكا، اكزيست علامه استفهام، يعني يوجد عنصر واحد. الوغ هنايا ماشي عنصر واحد، يقدر يكون بزاف د العناصر كما شفنا في هذا ليكزومبل. يقدر يكون واحد جوج حتى هو ماجوري، 3 ماجوري، اي حاجه كبيره عليها فانها ماجوري. سي بخي بيان. الوغ دابا نشوفوا لا بورني. بورني اكزومبل وهي لي بورني محصوره، يعني خاصها تكون ماجوري اي مينوري، سي سامبلومون. يعني التعريف ديالها لي بورني يعني تكون ماجوري اي مينوري. بالنسبه للناس اللي ما قراوش لو فالور ابسولي في لي نومبر ريال، دونك التعريف ديالها بسيط بلا ما تشوفوا نتوما هاد لا ديفينيسيون هادي. دونك او ان اي بورني يعني خاصها تكون جوج حاجات، خاصها تكون ماجوري اي مينوري. مزيان، يعني ماجوري اي مينوري. الا جينا نشوفوا رياضيا، يعني انه il existe واحد ام صغيره و ام كبيره كينتميو لار، حيث ان بوغ توت ان ابارتيان ا ان، فان توجور او ان كتكون محصوره ما بين ام كبيره و ام صغيره. هذا هو لا ديفينيسيون ديال لا سويت بالنسبه لي بورني، بالنسبه للناس اللي ما قراوش لو فالوا ابسولي. سي بيان، يعني هذا هو الديفينيسيون اللي كنت نعطيه لكم. مزيان. بالنسبه للناس اللي قراو نومبر اكسيتيرا، هادو لو فالوا ابسولي اصلا انا قريتوها في الاعوام الفايته، دونك كيجيكم هادشي بسيط. الوغ ان اي بورني il existe واحد ام كتسمي لان بوغ توت ان ابارتيان ان، حيث ان لو فالوا ابسولي ديال او ان كبر من ان. الوغ كنعرفوا ان لو فالوا ابسولي ديال او ان اكبر من ام كبيره. هذا امبليك انه نقدروا ان نحيدوا لو فالور ابسولي ديالنا او ان اكبر او يساوي من ام ومن ناقص ام، لو بروبريتي ديال لو فالور ابسولي. صافي، سي بيان. دونك هادشي بسيط. الوغ دابا نشوفوا لو كرواسونت اي دي كرواسونت. الوغ بالنسبه للكرواسونت، الوغ نحيو نزربوا شويه، دونك قربنا نساليو الكور ديالنا. الوغ بالنسبه للكرواسونت يعني تزايديه. مزيان، كيفاش تزايديه؟ يعني لا سويت ديالنا من او زيرو اكزومبل او واحد، يعني ان او واحد كتكون كبيره على او زيرو، يعني تزايديه كتمشي وهي كتزاد. عاوتاني او واحد كتكون صغيره من او جوج، و او جوج كتكون صغيره من او 3، يعني كتمشي وهي تكبر حتى لاش حتى او ان كتكون مالها، حتى هي كتكون كبيره على من او ان موان زع، و او ان كتكون صغيره من او ان بلس 1. مزيان. حنا ماشي وحنا اكزاكتومون حنا شنو كنديرو باش نمونطريو انها كرواسون؟ سي سامبلومون خاصنا نبينو ان او ان بلس 1 كبر من او ان. صافي، تزايديه، يعني خاصنا نبينو او ان بلس 1 كبر من او ان. داكشي علاش كنديرو او ان بلس 1 ناقص او ان. اشنو خاصنا نلقاوها؟ خاصنا نلقاوها بوزيتيف، موجبه. صافي، الا لقيتيها موجب، هاد العنصر موجب، كتقول انها كرواسونت. لا ميم شوز بالنسبه لدي كرواسونت. دي كرواسونت يعني تناقصيه. يعني ان او زيرو هي اللي كتكون كبيره. او زيرو كبيره على او واحد، او واحد كبيره على او جوج، اكسيتيرا طن وهذه كبيره على او ان، او ان كتكون كبيره على او ان بلس 1. دونك هذه دي كرواسون تنازليه. دونك كنهزو حنا هاد البارتي هادي وكنديمونطريو ان او ان كبر من او ان بلس 1. يعني ان الا درنا او ان بلس 1 ناقص او ان كنعرفوا ان او ان كبير على او ان بلس 1 بالنسبه لي كرواسون. دونك كتلقاها سالبه، عكس هذيك اللي كنلقاوها موجبه. اكزاكتومون هادشي اللي كاين بالنسبه لي مونوطون. الا كانت كرواسونت او دي كرواسونت، سي سامبلوم
يعني الا كانت كرواسون كنقولوها مونوطون، كانت ديك كرواسون كنقولوا لها مونوطون صافي. لان كاين لي سويت اللي ما تقدرش تكون ما كرواسونط ما ديك كرواسونط، يعني تكون على هذا الشكل ماشيه بحال هكا. دونك انت كتحسب الايماج ديالها وهي ماشيه بحال هكا كرواسون، واحد شويه عاوتاني نزلات هكا، واحد شويه عاوتاني طلعت هكا اكسيتيرا. هاد لا سويت هادي ماشي كرواسونط بحال الكوس اكزومبل. كوس ان، انا ندير كوس ان، كنعرفوا ان كوس ان مالو تذبذبي، يعني ما كرواسونط ما دي كرواسونط. الوغ نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم. بالنسبه عفوا بالنسبه للكرواسون دي كرواسون، كاين اللي كيقول لك ستريكتومون كرواسون، يعني ستريكتومون كرواسون بلاصه اكبر تساوي كتكون اكبر قطعا. ركزوا في هاد لو بوين هادو، لان في الامتحان ما تجيش تكون هي ستريكتومون كرواسون تقول لي كرواسون، ولا تكون هي كرواسون كتقول له ستريكتومون كرواسون. هذا خطا. ما دونك خاصه الا كانت هي كرواسونط وانت كتقول لها ستريكتومون كرواسون، دونك هذه راه مشكله. اما الا كانت ستريكتومون كرواسون وكتقول كرواسونط راه مشكله. دونك ركز معايا. يعني الا كانت نمحيوها باش حيت انا دركشتكم شويه في هذه. المهم الا كانت كرواسونط اش كنقولوا ان ان بلس 1 اكبر او يساوي اي ان. مزيان الا كانت كرواسون. الا كانت ستريكتومون كرواسون كنقولوا ان او ان بلس 1 اكبر قطعا من او ان. مزيان، يعني او ان بلس 1 اكبر قطعا من او ان. هاد لو بوين هادو ركزوا فيهم في ليكزيرسيس اكزيتيرا، حيت كتبقى تحلل وتكتب. دونك كتكون شي مره كرواسون كتكتب ستريكتومون، خاصه نتوما كتقولوا ستريكتومون كرواسون كتبقاو خدامين كرواسون. شي مره كتكون ستريكتومون كرواسون، دونك خدموا على ستريكتومون كرواسون. الوغ بالنسبه للعرض، اللي بغى يشارك معنا في العرض يقدر يتواصل معنا في الواتساب. راه نحطوا لا النيميرو ديالنا في الوصف. تصيفط لنا في الواتساب غنعطيوك جميع المعلومات اللي تحتاج. العرض راه جد رمزي، يعني اي واحد يقدر يشارك فيه. دونك هذا هو الهدف ديالنا، ان نستهدفوا بزاف الناس يستافدوا معنا. داكشي علاش درناه ثمن رمزي. وهو راه مفرق، كل واحد بوحدو، صحاب اي بوحدهم، صحاب اس ام بي بوحدهم، صحاب لي كلاس بوحدهم اكسيتيرا. يعني داكشي مضبوط على حسب لي شابيت اللي يعطيك البرو، على حسب لي كور اللي حاطين لكم، على حسب لي شابيتر اللي حاطيك. ماشي داكشي مخربق، لا. كل شابيتر انت اصلا كتصيفط لنا لي شابيترات اللي عندك، دونك كنحطو حنا على الشابيترات اللي يعطيك البروف هو اللي كنخدموا عليهم صافي. الوغ بالنسبه للناس بغيتكم ما يصيفطوا لنا ميساج، دونك كنردوا عليهم. الوغ نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في التكمله ديال لي كور ديال لا سويت نيميريك ان شاء الله الحصه الجايه.